عمر بن الخطاب. عمر بن الخطاب قبل الإسلام كان قصة ثانية تماما. كان رجل شديد قوي البنية، له هيبة تخوف في مكة، والمسلمين المستضعفين وقتها كانوا يعرفون أن عمر إذا وقف ضدك الوضع بيصير كارثي. بس يوم أسلم الإسلام كسب رجل ما يعرف يدخل نص دخول أو يجامل. من أول لحظة عمر ما كان يبغى يعيش إيمانه متخفي في الزاوية، كان يبغى يعلنه ويصدح فيه. في الهجرة كثير من المسلمين طلعوا المدينة بهدوء وسرية عشان ما تمسكهم قريش، أما عمر له هيبة تخلي الناس تخاف في مكة. تذكر الروايات أنه خرج علنا ولبس سيفه وقال لزعماء قريش في وجيههم: اللي يبي تثكل أمه يلحقني خلف هذا الوادي. وما حد تجرأ يلحقه. في بدر عمر كان حاضر، وهناك شاف أول مواجهة حقيقية ودموية بين الإيمان والقبيلة، لأن بدر ما كانت حرب بين جيوش غرباء، كانت قريش ضد أبنائها اللي أسلموا، أقارب ضد أقارب، ناس تعرف بعض بالأسماء وتفزع لبعض. وبعد المعركة يوم صار موضوع أسرى قريش، النبي صلى الله عليه وسلم استشار كبار الصحابة. أبو بكر كان رأيه الفداء واللين، قال يمكن الله يهديهم للإسلام وتكون فديتهم قوة لنا. بس عمر كان رأيه الشدة والقتل، كان يشوف أن هذول قادة الحرب والشر على الإسلام وما ينفع نلين معهم ونعطيهم فرصة يرجعون. وهذا الفرق بين شخصية أبو بكر وعمر كان واضح من بدري. أبو بكر أقرب للرحمة، عمر أقرب للحزم والعدل المطلق، والاثنين كانوا حول النبي صلى الله عليه وسلم يكملون بعض، وكل واحد له مكانه. بس مع الوقت وبتوجيه النبي فهم أن الصلح اللي كان شكله تنازل وضعف صار هو الفتح المبين اللي مهد لانتشار الإسلام. هذه التربية النبوية هي اللي صقلت وصنعت شخصية عمر اللي نعرفها. بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم عمر كان هو السند والكتف الأيمن لأبو بكر في أصعب مرحلة، في حروب الردة، في فكرة جمع القرآن، في تثبيت دعائم الدولة. ثم يموت أبو بكر ويصير عمر هو الخليفة، وهنا تتغير خريطة العالم حرفيا. عمر ما كان يقود المعارك بنفسه في الميدان زي خالد أو أبو عبيدة، بس كان العقل المدبر اللي يدير الدولة من غرفة الصغيرة في المدينة، يختار القادة بدقة، يرسل التعليمات، يراقب الولاة ولا يحابيهم، ويحاسب بشدة على أموال المسلمين. في عهده صارت معارك ضخمة غيرت مجرى التاريخ. اليرموك ضد الروم، هذه مو مواجهة مع قبيلة في الصحراء، هذه مواجهة مع إمبراطورية عظمى. الروم عندهم تاريخ، جيوش جرارة، خبرة تكتيكية، تنظيم وحصون منيعة. المسلمين في الشام كانوا في اختبار بقاء كبير، لو انهزموا في اليرموك ممكن الشام كلها تضيع ويرجعون للجزيرة. لكن المعركة انتهت بانكسار ساحق للروم، وانفتح الطريق لدمشق وبيت المقدس. وفي الجهة الثانية العراق وفارس. هنا تطلع لنا أسطورة القادسية. سعد بن أبي وقاص يقود المسلمين، وعمر من المدينة يتابع ويكتب ويوجه خطوة بخطوة. الفرس كانوا جايين بكل ثقلهم، فيلة حرب مرعبة، قادة كبار زي رستم، وجيش امبراطوري ضخم. لكن القادسية انتهت بكسر هيبة فارس للأبد، وبعدها صار فتح المدائن، وبدأ السقوط المدوي للإمبراطورية الفارسية اللي حكمت قرون. يعني عمر عاش وشاف بعيونه كيف الإسلام ينتقل من مجرد مدينة صغيرة في الحجاز إلى دولة عملاقة تواجه وتكسر أكبر قوتين في العالم، الروم والفرس. بس رغم كل هالفتوحات والأموال اللي تصب، شخصية عمر ما كانت شخصية ملك مترف أو إمبراطور. كان يعيش عيشة بسيطة جدا، ثوبه فيه ترقيعات، يحاسب نفسه قبل ما يحاسب الناس، يمشي بالليل يتفقد أحوال رعيته، يودي الأكل للأرامل، وكان يبكي ويخاف إن بعير يعثر في العراق فيسأل الله عنه يوم القيامة: ليش ما سويت له الطريق يا عمر؟ ومن أشهر وأعظم مواقف التاريخية فتح بيت المقدس. أهل إيلياء اشترطوا إن الخليفة بنفسه يجي يستلم المفاتيح، ما يسلمونها لأي قائد. فطلع عمر من المدينة متوجه للشام. كيف طلع؟ مو بموكب ملوك ولا حرس شرف ولا بلبس فخم مرصع، كان مع خادم وراحلة واحدة يتناوبون الركوب عليها عشان العدل. ويوم قربوا من القدس كان الدور على الخادم يركب، وعمر هو اللي يمشي يمسك الخطام. دخل عمر بيت المقدس وهو ماشي على رجوله، والخادم هو اللي راكب. بالنسبة للروم والبطاركة هذا منظر ما يقدرون يفهمونه ولا يستوعبونه. كيف خليفة دولة منتصرة كسرت الروم يدخل بهالتواضع؟ بس هذه كانت شخصية عمر. القوة عنده ما كانت في المظهر الكذاب والذهب، القوة في العدل والنظام والخوف المطلق من الله. بعدين تجي نهايته. سنة 23 للهجرة، المكان المسجد النبوي، الوقت صلاة الفجر. عمر واقف إمام يصلي بالناس، كل شيء هادي وطبيعي، الناس داخلين في خشوع الصلاة. وفي الصفوف كان في رجل حاقد ومترصد اسمه أبو لؤلؤ المجوسي، عبد فارسي، ومعه خنجر مسموم له نصلين. وفجأة يتقدم ويطعن عمر عدة طعنات غادرة في بطنه وصدره. عمر يطيح في المحراب وهو ينزف بشدة. المشهد لحاله يكفي يكون نهاية تليق برجل عظيم، بس اللي صار بعده هو اللي يوريك معدن عمر. حتى وهو مطعون وينزف
يغطي مكانه ما ترك الصلاة تتوقف. مسك يد عبد الرحمن بن عوف وقدمه عشان يكمل الصلاة بالناس. يعني أمير المؤمنين على الأرض ينازع الموت والمسلمين يكملون صلاة الفجر. بعد الصلاة حملوه لبيته، والجرح كان واضح إنه قاتل. أول ما عرف إن اللي طعنه مجوسي مو مسلم قال كلمة العظيمة: الحمد لله الذي لم يجعل منيتي بيد رجل يدعي الإسلام. لأنه كان خايف إن قاتله يكون من المسلمين وتبدأ فتنة دموية وداخلية بين الأمة. عاش بعدها 3 أيام يصارع الموت، وفي ال3 أيام هذه ما جلس يتباكى ويفكر في ألمه، بس بدأ يرتب أمور الدولة، يرتب ديونه ويطلب من ولده يسددها، يسأل عن أموال المسلمين، ويحط مجلس الشورى لاختيار الخليفة بعده. ما عين ولده ولا عين واحد مباشرة، اختار 6 من كبار الصحابة وقال الأمر شورى بينهم. وبعدين في أمنية الأخيرة طلب من ابن عبد الله يروح لعائشة رضي الله عنها، يبغى يستأذن منها أنه يندفن جنب أقرب 2 له، النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر. ولاحظ الكلمة هنا، يستأذن، وهو عمر أمير المؤمنين قاهر الروم والفرس وفاتح بيت المقدس، ومع ذلك ما قال هذا حقي كخليفة وسووها غصب. عائشة وافقت وبكت، مع أنها كانت مخلية هالمكان لنفسها عشان تندفن جنب زوجها وأبوها. ومات الفاروق عمر سنة 23 للهجرة، ودفنوه في الحجرة النبوية جنب النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر. الرجل اللي عاش حياته كلها يرتب أمر الأمة مات وهو يرتب أمرها، والرجل اللي عاش للصلاة والعدل طاح مطعون في الصلاة، وكان آخر همه إن الفتنة ما تدخل بين المسلمين. عثمان بن عفان. عثمان بن عفان قصته تمشي بطريقة ونبض مختلف تماما عن عمر. عمر كان اسمه مرتبط بالقوة والشدة والهيبة اللي ترعب، عثمان اسمه مرتبط بالحياء والكرم والسخاء والهدوء. كان من أوائل المسلمين ومن أغنى أغنياء قريش، لكن الغنى عنده ما كان للزينة والاستعراض، ماله كان سلاح يستخدمه في اللحظات الحاسمة لدعم الدين. النبي صلى الله عليه وسلم زوجه بنته رقية، ولما ماتت زوجه بنته الثانية أم كلثوم، وعشان كذا سمي بذو النورين، وهذه شرف ما حاز أحد غيره. في بدر عثمان ما حضر المعركة، بس مو لأنه تخلف أو خاف، كان بأمر مباشر من النبي صلى الله عليه وسلم إنه يبقى في المدينة مع زوجته رقية، لأنها كانت مريضة جدا تحتضر. ولما رجع المسلمون منتصرين من بدر كانت رقية قد توفيت ودفنها عثمان. النبي صلى الله عليه وسلم مع ذلك ضرب لعثمان بسهمه وأجره كأنه حضر بدر، لأنه كان في مهمة بأمر النبي. بعدها عثمان يحضر المشاهد كلها، بس قوته الأكبر والأعظم تظهر في بذل المال والمواقف السياسية الهادية. في صلح الحديبية النبي صلى الله عليه وسلم اختاره وأرسله إلى مكة كسفير يفاوض قريش. المسلمين متجمعين برا مكة، وقريش رافضة دخولهم للعمرة، وأي غلطة أو شرارة ممكن تقلبها حرب دموية. وفجأة تنتشر إشاعة مرعبة في معسكر المسلمين: عثمان انقتل. هنا النبي صلى الله عليه وسلم يجمع الصحابة تحت الشجرة، وتصير بيعة الرضوان التاريخية. الناس تبايع النبي على الموت والقتال إذا ثبت أن عثمان قتل، والنبي صلى الله عليه وسلم يرفع يده اليمين ويقول هذه يد عثمان، ويبايع عن عثمان بيده الشريفة. يعني عثمان غايب جسدا في مكة بس حاضر بمكانته العظيمة، لدرجة أن الأمة كانت بتدخل حرب عشانه. بعدها تجي غزوة تبوك، الروم يحشدون والمسلمين يحتاجون تجهيز جيش ضخم، المسافة طويلة جدا والناس عندها ضيق شديد في المال والمحاصيل. هنا يتقدم عثمان ويدفع دفع ضخم ما يتخيل عقل، جهز جيش العسرة بمال ودواب وسلاح، يقال جهز ثلث الجيش الحالة، حتى أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقلب الذهب في حجرة ويقول الكلمة العظيمة: ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم. يعني عثمان كان البنك المركزي للإسلام، كل ما احتاج الإسلام مال في لحظة حساسة ومفصلية تلقى عثمان يرمي ثروته قدام. بعد موت عمر المأساوي الشورى تختار عثمان ويصير هو الخليفة الثالث. في عهده الدولة ما وقفت ولا ضعفت، بالعكس التوسع كان مهول. الفتوحات وصلت لأرمينيا وأذربيجان في الشمال، وتمددت بشكل كبير في شمال أفريقيا. وفي عهده صار للمسلمين حضور بحري مرعب لأول مرة. قبل كذا المسلمين كانوا أهل صحراء وبر أكثر من بحر، لكن مع توسع الدولة وتمدد الروم الأسطول البحري صار ضرورة حتمية. تخيل المسلمين اللي قبل سنوات قليلة كانوا يحفرون الخندق في المدينة عشان يدافعون عن أنفسهم من قبائل عربية، صاروا الآن يواجهون ويسحقون أسطول الروم في عرض البحر. لكن أهم وأعظم عمل إداري في عهد عثمان كان جمع الناس على مصحف واحد. مع الفتوحات الكبيرة دخلت شعوب وقبائل كثيرة في الإسلام، أعاجم وعرب بلهجات مختلفة. القراءات بدأت تسبب سوء فهم واختلاف شديد عند بعض الناس في الأمصار، فأمر عثمان بجمع المصحف على رسم واحد بلغة قريش، ونسخ منه عدة نسخ.
وأرسلها للأمصار: مكة، الشام، الكوفة، البصرة، وحرق ما دونها عشان يوحد الأمة. وهنا صار اسمه مرتبط للأبد بالمصحف العثماني اللي نقرأ فيه لليوم. بس للأسف آخر عهده بدأ يتغير الجو وتطل الفتنة براسها. المشكلة ما بدأت بسيف وقتال من أول يوم، بدأت بكلام وإشاعات، اعتراضات على بعض الولاة اللي عينهم، رسائل سرية، تحريض في الخفاء، ناس جاية من مصر والكوفة والبصرة محتقنين. والفتنة يا جماعة إذا بدأت ما تعطيك وجه واحد واضح، تعمل عيون وتلخبط العقول. في النهاية الغوغاء والمتمردين وصلوا المدينة وحاصروا بيت عثمان. تخيل المشهد المرعب: خليفة المسلمين، صاحب النبي، شيخ كبير في السن تجاوز 80، محاصر في بيته داخل المدينة المنورة. مو في معركة ضد الروم ولا في قتال ضد الفرس، محاصر من ناس يدعون الإسلام في عاصمة الإسلام. وكان عنده ناس وصحابة يقدرون يدافعون عنه ويفنون المتمردين. الحسن والحسين كانوا شاهرين سيوفهم عند بابه يحرسونه، عبد الله بن الزبير، محمد بن طلحة، وغيرهم من أبناء كبار الصحابة. كان عثمان يقدر يقول كلمة واحدة: قاتلوهم، وكانت المدينة بتولع ويصير حمام دم. بس عثمان رفض قاطع، أمرهم يرجعون لبيوتهم ولا يرفعون سيف بسببه. هنا تربط مسيرة حياته بنهايته. الرجل اللي عرفناه طوال حياته حيي وكريم ومسالم، كان يقول لهم بمعنى الكلام: لا أريد أن يراق دم بسببي، ولن أكون أول من يسن القتال بين المسلمين. الحصار استمر حوالي 40 يوم، منعوا عنه الموية، الوضع صار خانق ومأساوي. وعثمان يطل عليهم من فوق، يحاول يذكرهم ويهديهم: أنا اللي اشتريت بئر روما وانتوا الحين تمنعوني أشرب منها، أنا اللي جهزت جيش العسرة، أنا اللي قال فيه النبي كذا وكذا. بس الغوغاء إذا تحركوا والفتنة إذا دخلت، الكلام والعقل ما عاد يوصل لكل أذن. في اليوم الأخير كان عثمان صائم، وكان شاف النبي صلى الله عليه وسلم في المنام يقول له: تفطر عندنا الليلة، وجالس في بيته يقرأ القرآن من مصحفه. المتمردون تسوروا ودخلوا عليه من الجدران والنوافذ بغدر. زوجته الوفية نائلة حاولت تدافع عنه بجسمها، حطت يدها بين السيوف المرفوعة وبينه وانقطعت أصابعها. بس الهجوم الوحشي كمل، وضرب عثمان رضي الله عنه بالسيف وهو يقرأ القرآن، وسال دم الطاهر على المصحف، وتحديدا على آية: فسيكفيكهم الله. مات مظلوما شهيدا سنة 35 للهجرة. مقتل عثمان ما كان مجرد نهاية شخص وخليفة، مقتله كان كسر لباب الفتنة وبداية حقبة دموية في تاريخ المسلمين. بعد دمه دخلت الأمة في حروب داخلية، الجمل وصفين والنهروان، وظهرت فرق الخوارج. يعني الدم اللي عثمان تحمل الحصار وحاول يمنعه عند باب بيته وضحى بنفسه عشانه، انفجر بعد موته في كل مكان. وهنا نهاية عثمان تطلع متصلة بحياته تماما. رجل بدل ماله وحياته للإسلام، وجمع الناس ووحدهم على المصحف، وفي آخر لحظة مات والمصحف بين يديه. أبو بكر الصديق. في مكة يوم كان الإسلام لسه في بداياته، الدخول في الدين ما كان يعطيك وجاهة ولا سلطة ولا فلوس، كان يعطيك مشاكل، يعطيك أعداء، يعطيك احتمال تنجلد، تنطرد، تخسر تجارتك، أو حتى أهلك ينقلبوا عليك. بس أبو بكر دخل من بدري، وما دخل لحاله وسكت وقفل على نفسه، بدأ يتحرك. كان رجل معروف في قريش، تاجر غني محبوب، يعرف أنساب الناس، وكلامه مسموع ومحترم. فلما آمن صار إيمانه مو بس بينه وبين نفسه، بدأ يدعو ناس ويقنع ناس ويوقف مع الضعاف اللي ما لهم ظهر. بلال بن رباح لما كان يتعذب في حر مكة ولهيب أرضها، وأمية بن خلف حاط عليه الصخرة ويبيه يترك الإسلام، أبو بكر تدخل بفلوسه، اشترى بلال واعتقه لوجه الله. هنا تفهم شخصية أبو بكر من البداية. تمر الأيام ويزيد ضغط قريش، وتجي الهجرة ما كانت سفرة عادية أو رحلة سياحية. قريش حاط عيونها على النبي صلى الله عليه وسلم، والفرسان يدورونه في كل مكان، والجائزة مغرية جدا، والطريق مليان خطر وموت. والشخص اللي اختاره النبي يكون معه في أخطر رحلة في تاريخ الإسلام هو أبو بكر. في غار ثور أبو بكر كان خايف، بس مو خايف على نفسه، خايف على النبي صلى الله عليه وسلم. يقول له بمعنى الكلام: يا رسول الله، لو واحد منهم بس طالع تحت رجوله شافنا. والنبي صلى الله عليه وسلم يطمنه بثقة: ما ظنك باثنين الله ثالثهما. يعني من البداية قصة أبو بكر مربوطة ومدموجة بالقرب من النبي، في مكة معه، في الهجرة معه، في الغار معه، وبعدين لما وصلوا المدينة وبدأت المعارك. أول معركة كبيرة بدر، المسلمين عددهم قليل، تقريبا 313 رجل، ما طلعوا أصلا وهم مستعدين لحرب ضخمة، كانوا طالعين لاعتراض قافلة تجارية. بس فجأة لقوا نفسهم قدام جيش قريش قريب من 1000 مقاتل مدججين بالسلاح، وفيهم كبار مكة: أبو جهل، عتبة، شيبة، أمية بن خلف، ناس جايين وهم يحسبون أنهم بيمسحون المسلمين من أول مواجهة.
في الليلة اللي قبل المعركة النبي صلى الله عليه وسلم كان في العريش يدعي الله بإلحاح شديد، لأنه بدر مو بس معركة عسكرية، بدر كانت لحظة بقاء. لو المسلمين انكسروا هناك الدعوة كلها بتنتهي وتدخل في مرحلة خطيرة جدا. وأبو بكر كان قريب من النبي في ذاك المشهد المهيب، يشوفه يدعي ويرفع يديه لين يطيح رداءه ويلح على الله. وفي روايات تذكر أن أبو بكر كان يهديه ويطبطب عليه ويقول له أبشر يا رسول الله، الله بينجز لك وعده. تبدأ المعركة، بدر تعطي المسلمين أول نصر كبير وتكسر هيبة قريش. بس بعدها بسنة تيجي معركة أحد، وأحد كانت قصتها مختلفة ومؤلمة. في البداية المسلمين كانوا ماسكين المعركة ومنتصرين، بس لما الرماة عصوا الأوامر وتركوا الجبل، خالد بن الوليد وكان وقتها ما أسلم التف من الخلف بالخيل. المعركة انقلبت في ثواني، الصفوف تلخبطت، الدمار صار في كل مكان، وانتشرت إشاعة مرعبة: النبي صلى الله عليه وسلم قتل. تخيل الجو والنفسيات، ناس مصدومة، ناس تفر، ناس تدور النبي، وحول النبي صلى الله عليه وسلم مجموعة قليلة جدا. أبو بكر كان من أول اللي رجعوا ثبتوا مع النبي بعد ما انكشفت المعركة وانحاست. وهنا تشوف أن أبو بكر ما كان رجل فزع لحظة واحدة وبعدين يختفي. مو بس الغار، مو بس بدر، الرجل حاضر في كل مرة يصير فيها الاختبار صعب. بعدها تجي الخندق، المدينة محاصرة، قريش وغطفان وأحزاب العرب جايين يبغون ينهون الإسلام ويستأصلونه مرة واحدة. المسلمين يحفرون خندق، الجوع موجود، الخوف موجود، والبرد يكسر العظام، وأبو بكر حاضر. ثم الحديبية، ثم فتح مكة، ثم حنين، ثم تبوك. وفي غزوة تبوك بالذات يطلع موقف أبو بكر اللي يلخص علاقته بالدين والمال. النبي صلى الله عليه وسلم طلب من الناس يتصدقون لتجهيز جيش العسرة، المسافة بعيدة للروم والوضع الاقتصادي صعب. عمر بن الخطاب قال في نفسه اليوم أسبق أبو بكر، وجاب نصف ماله كله، بس أبو بكر جاب بكل ماله. النبي صلى الله عليه وسلم سأله: وش خليت لأهلك يا أبا بكر؟ قال كلمة الخالدة: خليت لهم الله ورسوله. هذا مو تصرف رجل عنده حماس لحظي ويفتر، هذا رجل من البداية شايف انه هالدين يستاهل ينبذل له كل شيء. بعدين تجي أكبر صدمة وزلزال على المدينة، وفاة النبي صلى الله عليه وسلم. هنا كثير من الصحابة ما قدروا يستوعبون الصدمة. عمر نفسه بصلابته وقف شاهر سيفه يقول ان النبي ما مات وانه بيرجع. المدينة كلها داخلة في حالة ذهول وبكاء هستيري. أبو بكر يوصل، يدخل على النبي صلى الله عليه وسلم، يكشف وجهه، يقبله وهو يبكي: طبت حيا وميتا يا رسول الله. بعدين يطلع للناس ويقول الجملة اللي رجعتهم للواقع ورسخت العقيدة: من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. وهنا يبدأ اختبار أبو بكر الأكبر، لأنه بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم المشكلة ما كانت حزن وبس، طبائل ارتدت عن الإسلام، ناس رفضوا يدفعون الزكاة، ناس اتبعوا مدعين نبوة نصابين مثل مسيلم الكذاب. والمدينة اللي قبل فترة كانت قاعدة تنطلق وتتوسع صارت مهددة من كل جهة. بعض الصحابة أو منهم عمر كانوا شايفين أن قتال مانعي الزكاة خطر الحين، كانوا يقولون خلنا نهدى، خلنا نثبت الوضع أول ونتألف قلوبهم. بس أبو بكر كان شايف الموضوع بطريقة ثانية، طريقة قائد عظيم. إذا تساهل في الزكاة اليوم، بكرة كل ركن من أركان الدين بينفتح عليه باب للتنازل. فقال كلمة المشهورة الصارمة: والله لو منعوني عقالا حبل صغير كانوا يؤدونه لرسول الله لقاتلتهم عليه. هنا أبو بكر اللي الناس تعرفه دمعته قريبة ولين ورقيق، صار أصلب رجل في الجزيرة العربية. أرسل جيش أسامة بن زيد رغم أن المدينة كانت محتاجة رجال يحمونها، وقاتل المرتدين بشراسة. وصارت معركة اليمامة ضد مسيلمة، وكانت من أقسى وأدمى المعارك، استشهد فيها عدد كبير من الصحابة واللي حافظين القرآن. وهنا بسبب هالمعركة انفتح موضوع جمع القرآن. عمر خاف ان القراء يموتون في المعارك فيضيع شيء من القرآن. أبو بكر في البداية تردد، لأن النبي صلى الله عليه وسلم ما جمع في مصحف واحد، وكان يكره يبتدع شيء جديد. بس بعدين اقتنع بكلام عمر، وبدأ واحد من أهم وأعظم المشاريع في تاريخ الإسلام، جمع القرآن الكريم. يعني في سنتين تقريبا بس من خلافته، أبو بكر ثبت الدولة، قاتل الردة، حفظ فريضة الزكاة، أرسل الجيوش للفتوحات، وبدأ جمع القرآن. إنجاز معجز في وقت قياسي. وبعد كل هذا الجهد الجبار مرض، ما مات مقتول ولا طعن ولا في معركة، مات بمرض طبيعي، حمى. بس نهاية أبو بكر ما تنفصل عن مسيرة حياته. آخر شيء كان يهمه وهو على فراش الموت الأمة بعده، فرتب الخلافة لعمر بن الخطاب، لأنه يعرف أن المرحلة الجاية تحتاج رجل حازم وقوي يكمل المسيرة. وبعدين طلب الأخير، يندفن جنب حبيبه النبي صلى الله عليه وسلم. استأذن من عائشة رضي الله عنها ووافقت. مات أبو بكر الصديق سنة 13 للهجرة، وعمره 63 سنة، نفس عمر النبي صلى الله عليه وسلم تقريبا.
ودفن بجانبه. وهنا تحس القصة مقفلة بطريقة عجيبة. الرجل اللي كان مع النبي في الغار، ومعه في بدر، ومعه في المدينة، ومعه يوم وفاة الناس وانهارت، صار مدفون جنبه بعد الموت. باقي عندنا أنبياء كثير، وكل قصة فيها عبرة وموقف يستاهل نوقف عنده. الفيديوهات هذه تاخذ مني وقت وجهد أكثر من أي فيديوهات أخرى غير دينية، فإذا تبغوني أكمل السلسلة اكتبوا لي في التعليقات نبي الجزء الثاني. ولا تنسون اللايك والاشتراك، ودعمكم يفرق معي كثير. الله يسعدكم، ونشوفكم إن شاء الله في الفيديو الجاي. في أمان الله.